Donc انت عندك تروح تخلص واللي ما عندوش. كيفاش كنت تتعامل معهم؟ نقول لك الحق، يعني ما لازمش نقولها، كنا نخدموا بالستر. c'est-à-dire واحد اللي ما عندوش، انا par exemple يجي واحد في ال civière ما عندوش، ما نقدرش ما نجوزوش. ملي كنت من début كاع، ماشي درك راني مليح، mais كي كنت ضعيف ما كنتش نتقبل يجي واحد. كي كنت في l'IRM في تيزي وزو وحدي، ما كاينش في القطاع العام، يجي واحد في ال civière ندير له، ولا يجي واحد ما عندوش ندير له، ما نقدرش. يعني هذه كما يقول لك c'est un budget social موجود من ال début. انا كاين حالات دكتور انك تتفكر فيهم ماضيك؟ ماشي غير كل يوم. كل يوم. يعني عندي des associations يخدموا معايا، ما نقدرش نصطلح ملايير في العام. انا ما على باليش، هما يقولوا لي، يقول لك كاين بعضهم جمعيات ما يولي يخلصوا l'IRM 2 مليون يخلصها مليون. يعطيك الصحة. فهمت كيف؟ كاين جمعيات عندهم بعضهم 5 PET scan باطل في الشهر، ما نقدرش نقول. كاين اللي عندهم 10.